عاصفة ثلجية تاريخية تشل الولايات المتحدة من الجنوب إلى الشمال. الثلج يغلق الطرق، الجليد يقطع الكهرباء، والملايين محاصرون داخل منازلهم. فماذا يحدث اليوم في أمريكا؟ وماذا تقول الأرقام؟ لماذا تصف السلطات هذه العاصفة بأنها واحدة من الأخطر في تاريخ الطقس الأمريكي؟ عاصفة غير مسبوقة تضرب أمريكا. الولايات المتحدة تواجه حاليا عاصفة شتوية تاريخية تعد من أعنف ما شهدته البلاد منذ عقود. بحسب التحذيرات الرسمية نحو 140 مليون شخص، أي أكثر من 40% من سكان الولايات المتحدة، يقعون الآن تحت تحذير مباشر من عاصفة شتوية ممتدة من نيو مكسيكو جنوبا وحتى نيو إنجلاند شمالا. الهيئة الوطنية للأرصاد الجوية تؤكد ثلوجا عنيفة وعلى نطاق واسع، برودة شديدة تمتد لأيام، وجليد قد يشل الحياة بالكامل. حالة طوارئ واسعة النطاق استعدادا للأسوأ. أعلنت أكثر من 20 ولاية أمريكية حالة الطوارئ، من بينها ألاباما، أركنساس، ديلاوير، جورجيا، إنديانا، كانساس، كنتاكي، لويزيانا، نيويورك، تكساس، فيرجينا، وحتى العاصمة واشنطن دخلت رسميا دائرة الطوارئ. وفي مواجهة العاصفة استدعت 12 ولاية قوات من الحرس الوطني لإزالة العوائق من الطرق وإنقاذ السائقين العالقين ودعم السلطات المحلية في حالات الطوارئ. الطيران، الخسارة الأكبر. الضربة الأقصى جاءت من السماء. قطاع الطيران الأمريكي تلقى صدمة تاريخية. أكثر من 8000 رحلة ألغيت في يوم واحد، وتجاوز إجمالي الإلغاءات خلال يومين 12,000 رحلة. في مطار رونالد ريغان قرب واشنطن تم إلغاء جميع الرحلات بالكامل في إحدى الليالي. خبراء الطيران وصفوا بما حدث بأنه أحد أسوأ أيام الطيران المدني في تاريخ الولايات المتحدة. كهرباء مقطوعة وبرد قاتل. العاصفة لم تكتفي بتجميد الطرق حتى الآن. أكثر من 140 ألف حالة انقطاع كهرباء، من بينها نحو 50 ألف حالة في تكساس، ومثلها تقريبا في لويزيانا. لكن الخطر الحقيقي كما تحذر السلطات ليس الثلج بل الجليد. الجليد يلتصق بأسلاك الكهرباء ويثقل أغصان الأشجار ويسقطها على الطرق والخطوط، ويجعل إصلاح الأعطال شبه مستحيلا، خاصة مع درجات حرارة تصل إلى -15، مما يعني أن الثلج لن يذوب وسيظل الخطر قائما لأيام طويلة. المشهد ميدانيا. في مدن مثل واشنطن وميريلاند وفيرجينيا وممفيس في تينيسي ونيويورك وبوسطن، الثلوج تتراكم في الشوارع، الطرق تتحول إلى صفائح جليد، والحركة شبه مشلولة. حتى الولايات المعتادة على الثلوج أصدرت تحذيرات غير مسبوقة وطالبت السكان بعدم مغادرة المنزل. إغلاق مدارس وشراء هستيري. مع اشتداد العاصفة عطلت المدارس يومي الاثنين والثلاثاء، مع ترجيحات بتمديد العطلة في ولايات عدة. وشهدت المتاجر تهافتا على الحليب، البيض، المواد الغذائية، الغاز، الفحم، الوقود، تحسبا لانقطاع طويل للكهرباء والتدفئة. التأثير الاقتصادي. العاصفة تضرب شرايين الاقتصاد. العاصفة الثلجية لم تغلق الطرق فقط، بل أصابت قلب الاقتصاد الأمريكي بالشلل المؤقت. أول المتضررين كان قطاع النقل. آلاف الشاحنات توقفت على الطرق السريعة، وسلاسل الإمداد تعطلت بين الولايات، تأخير استلام الغذاء والوقود والمواد الصناعية. هذا يعني ببساطة كل ساعة شلل تساوي ملايين الدولارات خسائر. قطاع الطيران وحده يتكبد خسائر تقدر بعشرات الملايين يوميا، فشركات الطيران تخسر الوقود وأطقم الطيران وأعادت جدولة الرحلات. أما المطارات فأصبحت تدفع كلفة تشغيلية دون عائد. التجارة الداخلية شهدت توقفا جزئيا في حركة الموانئ البرية وتوزيع السلع بين الولايات. خبراء الاقتصاد يحذرون العواصف الشتوية الواسعة قد تخصم من النمو الاقتصادي الفصلي إذا استمرت أياما إضافية. التأثير السياسي. العاصفة تدخل مراكز القرار. العاصفة لم تبقى في الشارع، بل وصلت إلى قلب السياسة الأمريكية. تم تأجيل جلسات الكونغرس الأمريكي التي كانت مخصصة للتصويت على تمويل الحكومة بسبب تعثر وصول الأعضاء وسط العاصفة. وفي عام انتخابي حساس، فإن أي فشل في إدارة أزمة طبيعية قد يتحول إلى سلاح سياسي. الرئيس دونالد ترامب علق رسميا، دعا المواطنين إلى عدم مغادرة منازلهم، وأعلن دعمه الكامل لحالات الطوارئ المعلنة، وأكد أن الحكومة الفيدرالية ووكالة الطوارئ
ستقدمان الدعم الكامل للولايات المتضررة. الولايات المتحدة لا تواجه مجرد عاصفة، بل اختبار مزدوج، اختبار للاقتصاد وللسياسة ولقدرة الدولة على الصمود. لكن السؤال الأهم: هل تنجح الولايات المتحدة في احتواء آثار هذه العاصفة؟ وهل ما نشهده اليوم هو مجرد موجة عابرة أم بداية شتاء هو الأعنف منذ سنوات؟ شاركنا برأيك.